السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل مع بعض الرز الاحمر بتاع السمك يا جماعة. رز الصيادية الجميل اللي احنا كلنا بنحبه. طبعا انا جايبة نص كيلو رز اهو، غسلته وصفيته بالمصفى، وطماطم عاملاه في الخلاط، وبصرة مخرطاها. هنعمل احلى طريقة عمل الرز الاحمر بتاع السمك بطريقة سهلة وجميلة. يلا يا حبايبي نشوف هنعمله ازاي مع بعضنا. اهو يا حبايبي شايفين بفضل اقلب الرز كده بتاعنا. انا هسند الموبايل بس اهو. اهو بفضل اقلب كده الرز بتاعنا، واول ما الرز بتاعنا ده ما يصفر كده شويه بنزل بالبصله واقلب اقلب اقلب. اهو يا جماعه شايفين اهو. شايفين بفضل اقلب فيه على طول كده، واول ما بيصفر معايا الرز بنزل بالبصله. اهو يا جماعه شايفين بفضل اقلب اقلب فيه كده الرز الاحمر بتاع السمك الجميل بتاعنا اهو. اول ما يصفر معايا الرز كده شويه بنزل بالبصله على طول اهو. اهو خليكم معايا ما تروحوش في اي حته، هو لسه ابيض لازم يصفر شويه، وبعد كده انزل بالبصل اهو علشان اقلب فيه البصل اهو. وبعد ما يصفر واحط البصل ويحمر بقى البصل والرز يحمروا مع بعض، بنزل بالطماطم على طول. اهو يا جماعه زي ما انتم ما شايفين، طبعا انا هنزل بالبصل اهو، هنزل بالبصل اهو كله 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 بعد ما حطيت البصل بفضل اقلب اقلب كده اهو لحد ما البصله ما تحمر معايا اهو. اهو شايفين لازم البصله تصفر معايا، احط معلقه زيت اهو. اهو دي طريقه عمل الرز الاحمر رز الصياديه يا جماعه اهو. شايفين اهو. حاجه روت بالبنات اهو. شايفين بفضل اقلب فيه اهو. شايفين اهو يا جماعه هو الرز قرب يحمر معايا اهو. شايفين بقى اهو. اول ما هيحمر معانا الرز شويه كده بيصفر شويه بنزل بالبتاع ده هو بالطماطم اللحم كده. هو احمر معايا هنزل بالطماطم. شايفين بقى هنزل بالطماطم دلوقتي اهو. اهو يا حبايبي اهو اهو. احط مرقه اهو. شايفين
اهو شايفين بقى يا حبايبي. دلوقتي هرجع لكم بالشكل النهائي اهو يا حبايبي. ده الشكل النهائي لطبق الرز بتاعنا، الرز الجميل بتاعنا. اتمنى الفيديو يعجبكم. سلام يا حبايبي، قولوا رايكم في الفيديو الجميل ده. سلام.